أهلا وسهلا فيكم بالمطبخ طبختي. اليوم بدنا نعمل بيتزا. هلا بدنا نحط كباية طحين، اوه الله، هلا بدنا نحط ربع كباية زيت. اوه هلا بدنا نحط ملعقتين كبار حليب. نص معلقة خميرة، نص معلقة سكر زيادة، دي بيكون شوية جنب. هلا بدنا نحركن. فوقهم. هلا بنقتلهم، هلا بدنا نقتلهم، هلا بدنا stir. بنعمل snowman. هلا بنعمل snowman. تفتح نص ساعة. هلا بنعمل صوص، tomato sauce. أغسل إيدي بالكلينكس. 3 معلقة parmesan cheese. هلا بدنا نحط garlic powder. It smells like كوسة بابا. هذا تاني صار شكر. بودرة البصل. It's not coming out. هلا بدنا نحط حبة. What? That's enough. هلا بدنا نحط ملح. خلصنا الصوص. هلا بدنا نحط toppings. بدنا مشروم، بدنا tomato، بدنا زيتون، بدنا كوسة، بدنا green pepper. هلا بدي سكينة. No! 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 Yes! Two. I have powers, okay, Papa? هل بدنا نقصر فلفل حجر؟ ترى ترى خلصنا ال tomatoes، خلصنا المشروم، خلصنا الزيتون، خلصنا الكوسة، خلصنا ال green pepper. هلا بدنا نجيب القصيم. كده عجينة. Look like glitter. Mushroom. Oh, yummy. Yummy pizza. هلا بدنا hot shrimp. بدي اكل انا وامهات. Not too big or too hard. هلا بدنا نحطها بالفرن. هلا حسيت البيتزا yummy. أهلا وسهلا فيكم. No، نزلي ايديكي، سمايل وعلي صوتك بقوة، يلا. أهلا وسهلا فيكم بالمطبخ بطرابلسي. لو بس قولي، طلعي هونيك، قولي اهلا وسهلا فيكم، بعدين انا بقول لك شو تقولي. يلا طلعي هونيك. أهلا وسهلا فيكم بالمطبخ طرابلسي. قولي انت بالمطبخ. للمطبخ الطرابلسي. طرابلسي. أهلا وسهلا فيكم بالمطبخ طرابلسي. انت قولي بالمطبخ. مطبخ. أهلا وسهلا فيكم بالمطبخ طرابلسي.